السلام عليكم. اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو بتكلم عن واحدة من محاضرات الفارماكولوجي بعنوان Antimicrobials of the Respiratory Tract Infections. قبل لا أبدأ هذا الفيديو بس بلفت إلى شيء في الفيديوهات السابقة. أحيانا يكون في أخطاء غير مقصودة، يعني مو أخطاء علمية إنما أخطاء مع الحماس. أكون أفكر في شيء وأقول شيء ثاني، فأصحح هذه الأخطاء في الديسكريبشن، لأني يعني مو خبرة في التقطيع والكتابة على الفيديوز. فلو في أخطاء علمية ممكن تلخبطكم، ممكن إني أتعلم أسوي هذه الأشياء. بس لو كان في أخطاء واضحة، زي مثلا حطيت صورة إلى الدايافرام وقلت إن هذا إسافجس في محاضرة الأناتومي، كان واضح إن المقصود هو دايافرام. شوفوا الديسكريبشن بس عشان تتأكدوا، ولو في أخطاء ما انتبهت لها خبروني. الحين نبدأ محاضرة الأنتي مايكروبيالز. هذه الأوبجكتيفز. بناخذ أو بنتكلم بشكل مبسط عن Respiratory Tract Infections. بتكلم عن Chain of Infection and Antimicrobial Creed والأنتيميكروبيال classes اللي أخذناها السنة اللي فاتت، وبتكلم عن Most Common Upper and Lower Respiratory Tract Infection، الدراجز اللي نعطيهم إياها، Mode of Action، Adverse Effects and so on. فهنبدأ نقول أن Respiratory Tract Infections most of them are viral infection أو minor bacterial infections. So في هالحالتين هذه الانفكشن بتكون self-limiting، ما نحتاج أن نعطيهم treatment. احنا نعرف أن التريتمنت ممكن يسبب adverse effects، ممكن يسبب resistance زي في الانتيبيوتكس، فما نحتاج أن نعطي البيشنتس اللي جايين ب respiratory tract infection سواء viral أو minor bacterial، ما نحتاج نعطيهم treatment لأنها ما بتغير الكورس of treatment. ال drug of choice depends on many different factors. نفس الشيء أخذناه السنة اللي فاتت بس مراجعة بسيطة. عندنا ال pathogen factor، ال host factor and ال drug factors. ال host factor زي مثلا ال immune status حقه، لو كان عنده allergy، ال age، ال risk factors، لو كان عنده disease ثاني. اوكي، ال pathogen factor لو كان عنده resistance مثلا إلى الانتيبيوتيك، أو عنده special features تخليه قوي و يعني resist ال killing by الانتي بكتيريال. وال drug factor، ال pharmacokinetic، ال cost، ال adverse effects and so on. اوكي، هذه ال chain of infection بما انها chain ف it doesn't matter من وين نبدأ، بس عادة احب ابدأ بال portal of entry. portal of entry هو المكان اللي تدخل منه البكتيريا او الباثوجين بشكل عام الى susceptible host. ممكن يكون هذا عن طريق الأنف، ممكن عن طريق الفم، ممكن حتى عن طريق العين أو أي روت ثاني. بعدين الباثوجينيك أورجانيزم بروح إلى الريزرفوار أوف إنفكشن. الريزرفوار أوف إنفكشن ممكن يكون أي أورجان، مثلا اللنجز، الليفر، الكدنيز، أي أورجان، حتى ممكن الدم. بعدين البورتال اوف اكزيت، لان الباثوجين ذكي يبغى يضل موجود في الكوميونتي، فعشان تستابلش البقاء حقه لازم يطلع وانفكت other host. والمود اوف ترانسبورتيشن اللي هي سواء droplet airborne او bloodborne او so on يعني. فالمود اوف ترانسبورتيشن هذا مهم جدا في الكنترول اوف انفكشنز. مثلا في عندنا النوزوكوميال infections اللي هي hospital acquired infections أو zoonotic infections من الانيمالز. المود اوف ترانسبورتيشن لما نعرف هو عن طريق وشو يدخل، ممكن ان احنا نتحكم بالمود اوف ترانسبورتيشن. مثلا في الهوسبيتالز نقول له لما تعطس اعطس في منديل مثلا، او استخدم الهاند سانيتايزر. هذه كلها كنترول ميجرز تتعلق بالمود اوف ترانسبورتيشن. الحين لما بتكلم عن الانتيميكروبيال كريد اللي هي mind me كل حرف فيها stands for something. قبل ما نعطي أي antibiotic لازم نتأكد إن احنا حققنا شروط اللي موجودة في هذا mind me. M stands for microbiology guides، لازم تكون عندنا whenever possible، يعني يكون evidence based. ال indications هذه second one، indications المفروض تكون evidence based، سواء strong or weak evidence، لأن أحيانا يكون عندنا diseases جديدة نحتاج إن إحنا نسوي management حتى لو كان ال evidence ضعيف في بعض الحالات. N نعطيهم narrowest spectrum، لأن عندنا broad spectrum and narrow spectrum antibiotics أو antimicrobials. فدائما نحرص إن إحنا نعطي narrowest spectrum لأن عنده less side effects ويعني well tolerated. فدي تتعلق بالدوسج، المفروض تكون appropriate
to the type and site of infection، ما نعطيه دوز كبيرة وما نعطيه دوز قليلة ما تفيده أصلا. المفروض تكون minimize the duration of therapy، يعني هذه الأيام، هذه الدوز وهذه الأيام. ensure المونوثيرابي in most situations، لو عندنا infection treated by one antibiotic ما نعطي 2 أو أكثر. أوكي، هذه بالنسبة إلى الانتيميكروبيال كريت. بس في عندنا بعض التريتمنتس تكون prophylactic، معناها إن إحنا نعطيها كوقاية قبل الانفكشن إلى الهاي ريسك patients مثلا immunocompromised، نعطيهم prophylactic treatment. empirical treatment اللي تكون متعلقة بخبرة الطبيب نفسه، إنه يجيه signs and symptoms يشوفها فيقول إنه والله هذا المريض ممكن ينفع معه، لأن الكوزيتيف organism لسه مش أكيد، فهو يعتمد على خبرة الدكتور. directed treatment اللي تكون لما نعرف الباثوجين causative agent فإحنا we target الباثوجين directly. أوكي، الحين الانتيميكروبيال كلاسز، هذا اللي أخذناها السنة اللي فاتت، تقسيمة بسيطة. عندنا cell wall synthesis inhibitors، example البيتا لاكتامز اللي تحتوي على البيتا لاكتام رينج، بعد شوي بنتكلم عنها، والسيفالوسبورينز. protein synthesis inhibitors زي التتراسايكلين and macrolides. في كل في كل disease بعد شوي بنتكلم عن examples إلى كل واحدة of them. DNA synthesis inhibitors، RNA synthesis inhibitors and mycolic acid synthesis inhibitors. هذا من اسمها mycolic يعني تتعلق بالمايكوبكتيريا، مثلا اللي في التي بي، فمن الحين احفظوا isoniazid، بعد شوي بيجي في treatment of TB. اوكي، فبنبدأ الحين اوكي قبلها في عندنا الادفيرس effects. الادفيرس effects حق كل الانتيبيوتكس في هذه المحاضرة اغلبهم GIT disturbance، nausea, vomiting, diarrhea، و rash skin rash اللي هي hypersensitivity. لو في adverse effect يعني مخصص إلى كل واحدة من التريتمنتس هذه بنتكلم عنها، سواء hepatotoxicity، سواء photosensitivity، neurotoxicity بنقولها، بس بشكل عام هو GI disturbance، nausea, vomiting and diarrhea، عشان في الاختبار لو جت تكون في بالكم يعني هذا الشيء. اوكي، ال upper respiratory tract infection ببدأ بالcommon cold. الcommon cold هي عبارة عن inflammation في mucous membrane of the nose. It is usually viral or allergic، وتونا احنا قلنا ان الفيرال or minor bacteria هي self limiting، فما يحتاج نعطيهم treatment self resolving. فالتريتمنت اللي بنعطيهم اياها symptomatic treatment، يعني البيشنت جاي with pain نعطيه pain killers، جاي عنده جفاف نعطيه dehydration أو قله اشرب ماي واجد، جاي باحتقان نعطيه decongestants اللي هي الفا 1 adrenal receptor agonist اللي تسوي vasoconstriction إلى البلاد فيزلز في النوز، فبالتالي بيقل blood flow to the nose وبيقل الاحتقان. اوكي، وعندنا nasal sprays and drops، نفس الشيء نفس الموضوع. ففي الحالة في common cold antibiotics are not indicated. بعدها عندنا sinusitis، ما يختلف واجد عن common cold، نفس الشيء هو viral و self resolving. التريتمنت اللي بنعطيه اياه symptomatic treatment. بس في الساينوسايتس عندنا شيء مميز، ان في بعض الحالات ممكن نعطيهم antibiotics والدراج اوف تشويس بيكون الاموكسيسيلين. طيب متى نعطيهم الانتيبيوتكس هذه؟ لو استمرت السيمتومز وقاعدة تزداد سوءا أكثر من 7 أيام، أو عنده fever more than 38 درجة، أو صار عنده unilateral maxillary sinus tenderness أو severe headache، فهنا في هالحالة نعطيه أموكسيسيلين. الأموكسيسيلين هو one of the beta lactams. beta lactam اللي هي cell wall synthesis inhibitors، فهذا الدراج يعتبر moderate spectrum عنده المود of action، بما أنه inhibits cell wall synthesis فمعناته interfere with transpeptidase. transpeptidase هو إنزيم مسؤول إنه يربط two subunits في السيل وول حق البكتيريا، فالتو subunits هذه هي non subunits NAM N-acetyl هذا الأسيد. أوكي، فهو يربطهم. فالترانسببتيديز هذا لو جاء الأموكسيسيلين ومنعه من إنه يشتغل صار عندنا سيل وول مش موجود، فبالتالي البكتيريا بتموت. طيب بعض البيشنتس يطلع عندهم anaphylaxis reactions اللي هي يعني تفاعلات خطيرة. في هالحالة
احنا ممكن نعطيهم drugs ثانية. بس قبلها بنتكلم عن البكتيريا نفسها، لأن بعض البيشنت ممكن يكون عندهم sensitivity إلى البيتا لاكتامز، وبعض البكتيريا نفسها تكون ذكية بحيث تحارب البيتا لاكتامز. فبعض البكتيريا تفرز بيتا لاكتاميز. بيتا لاكتاميز هذا يحطم أو يخلي البنسلين أو الأموكسيسيلين ما يشتغل، يحطم الأكتيفيتي حقتها، لأن البكتيريا كليفر. فإحنا في هالحالة وش نسوي؟ نكون بعد كليفر ونعطيهم بيتا لاكتاميز inhibitors. بيتا لاكتاميز inhibitors زي الكالفولانيك أسيد، هذه ما تسوي شي في التريتمنت، يعني مو هي الدراج نفسها اللي بنعطيه البيشنت، هي فقط بتحطم الاكتيفيتي حق البيتا لاكتاميز، فبتخلي الاموكسيسيلين اللي احنا عطيناه البيشنت يشتغل. اوكي، يعني هذا بشكل مبسط. طيب بعض البيشنت زي ما قلنا allergic to البيتا لاكتامز، فنعطيهم alternative treatments اللي هي cephalosporins or tetracycline. cephalosporins are نفس الشيء cell wall synthesis inhibitors و tetracycline are protein synthesis inhibitors. example على cephalosporin cephalic نفس السايد effects، بالإضافة إلى أنه ممكن يسبب neurotoxicity، أوكي confusion seizures encephalopathy، وممكن hypersensitivity زي ما قلنا. طيب التتراسايكلين example doxycycline يعتبر moderate spectrum antibiotic. الميكانيزم of action احنا قلنا هو protein synthesis inhibitor. لو نتذكر عملية تصنيع البروتين اللي أخذناها في البايوكيمستري السنة اللي فاتت، كان عندنا two steps transcription و translation. transcription اللي يكون من DNA to mRNA، والtranslation من mRNA to protein. فالتتراسايكلين بيشتغل إنه يمنع البروتين، يمنع الترانسليشن، بأنه وشو في الترانسليشن إحنا نحتاج رايبوسوم يمشي على mRNA molecule ويترجمه. هو التتراسايكلين بيروح إلى واحدة من السب يونتس حق الرايبوسوم اللي هي 30S رايبوسومال سب يونت، وبالتالي بيمنع البروتين سينثيسيس. من السايد افكتس حقته إنه ممكن يسبب decreased bone growth، ممكن يسبب hepatotoxicity و photosensitivity و renal damage. فواضح لما يكون يسبب هذه الادفيرس effects معناته البيشنتس اللي عندهم أصلا renal failure أو hepatic impairment نقلل الدوز أو ما نعطيهم إياها أصلا، وما نعطيهم بالأطفال اللي أقل من 8 سنوات لأن قلنا يسبب bone growth suppression، وما نعطيه الحامل فوق 16 ويك. أوكي، بعدها بننتقل إلى الفرنجايتس. pharyngitis and tonsillitis نفس الشيء، هما viral بس ممكن تكون bacterial، وفي هالحالة ممكن تسبب serious complications. فمهم جدا إن احنا نفرق بين البكتيريال والفيرال infection. pharyngitis هذه المحاضرة مرة مرتبطة مع محاضرتين الميكروبيولوجي اللي هي infectious diseases of the respiratory system، فمهم يكون عندنا لمحة بسيطة عن هذه ال diseases أو كيف نفرق بين viral وبكتيريال، عشان نعرف متى نعطي antibiotic، متى بس نعطي symptomatic treatment and so on. So في الفارنجايتس لازم نعرف هل هو viral or bacterial. فالانتيبيوتكس نعطيهم في some patients لما يكون الفارنجايتس caused by strep biogens اللي هي GAS group A streptococcus bacteria، فنعطيهم penicillin G for 10 days. مهم جدا تعرفوا هذا الدراج لأن الدكتورة مرة ركزت عليه. طيب في بعض البيشنتس يكون عندهم sensitivity زي ما قلنا إلى البيتا لاكتامز، فنعطيهم alternative drug اللي هو الإريثرومايسين one of the macrolides. طيب بالنسبة إلى الماكرولايدز هي الإريثرومايسين and the broad spectrum activity binds بما أنه inhibit البروتين synthesis، فنفس العمل التتراسايكلين will bind to one of the ribosomal subunits، بس في هالحالة بتكون 50S ribosomal subunit، وبالتالي inhibit the translocation of the ribosome along the mRNA molecule. الحين بنتكلم عن الأوتيتس externa. الأوتيتس externa أوكي مهم نفرق بينه وبين الأوتيتس media. Otitis externa caused by bacterial or fungal infection. التريتمنت اللي بنعطيه إياها topical
ممكن طبعا هذه مرة كومن في السويمرز، لأنه يدخل ماي واجد في إذنهم، فنقول له نشف إذنك بعد ما تطلع من السباحة، ونعطيهم topical drops عفوا في الإير. فهذه التو drugs حق البكتيريال otitis externa، وهذه التو drugs النستاتين والثاني حق الفنجل. بعدها الأوتايتس ميديا similar to the treatment of sinusitis. sinusitis قلنا نعطيه symptomatic treatment أو نعطيه amoxicillin. طيب الأوتايتس ميديا mostly viral or bacterial، وهي self-resolving، بس قلنا زي ما قلنا ممكن في بعض الحالات يحتاجوا antibiotics فنعطيهم amoxicillin، أو نفس الساينوسايتس بالضبط alternative زي cephalosporins. Now we'll move to the lower respiratory tract infections. بالنسبة لي يعني lower respiratory أسهل في الحفظ أقصد، مش في المانجمنت، لأن المانجمنت هم serious diseases، فلازم يكون مرة يعني شطار في التشخيص عشان نعطي التريتمنت المناسبة. bronchitis هو من lower respiratory tract infections، نفس الشيء دائما نعطيهم symptomatic treatment لأنه هو usually viral. أوكي، فالتريتمنت بتكون حق pain حق depends on the patient نفسه. بس الانتيبيوتكس might be considered. متى نعطيهم antibiotics؟ في حالة إن البيشنت جاء وعنده whooping cough ما نخليه يموت، نعطيه antibiotics. في هالحالة نستخدم الماكرولايدز. example عن الماكرولايدز erythromycin. بعدها بننتقل إلى الإنفلونزا، أو عفوا في البرونكايتس. أوكي، في البرونكايتس لما في الماكرولايدز نقول نعطيه في early stages، لأنه في diagnosed bronchitis late الماكرولايدز ما بتأثر في الكورس of treatment، فمهم early diagnosis. طيب ننتقل إلى الإنفلونزا. إنفلونزا هو viral infection. viral infections usually self-limiting، بس في بعض الحالات نعطيهم antivirals زي في immunocompromised patients نعطيهم antivirals. الانتيفيرالز اوكي ممكن الحين نشوف السايكل. هذا مثلا حق ال HIV اللي يسبب الايدز. اوكي، اول شيء الفيروس attached to the cell، بعدين هذا الاتاتشمنت بعدين يدخل، بعدين يصير له uncoating يشيل الغطاء اللي عليه، بعدين يدخل النيوكليوس integrate مع الجينوم حقنا، يسوي بعض الحركات، بعدين يطلع من النيوكليوس، بعدين يصير له budding أو يخرج خارج هذا يعني rearrangement حق القطع حقته، وبعدين يطلع. فإحنا لو we design a treatment we'll target one of these steps. في حالة الإنفلونزا نعطيهم uncoating and releasing inhibitors. example على uncoating amantadine and example على releasing inhibitors neuroaminidase inhibitors. إحنا نعرف الفيروس عنده two subunits، هما glutenin حق البايندينج مسؤولة، والنيوروماينيديز حق الريليزنج. فهذه الدراجز اللي بنعطيهم إياه في حالة الإنفلونزا. الدراجز هذه بتكون حق ال treatment and prevention of influenza A and B. أوكي، فالحين بعدها بننتقل إلى النمونيا. قبل النمونيا في عندنا الدراجز نفسها examples. لأن قلنا neuroaminidase inhibitors و uncoating inhibitor. neuroaminidase inhibitor or releasing inhibitor example oseltamivir، هذا نعطيهم إياه orally، أو الزاناميفير، هم اثنينهم releasing inhibitor بس الزاناميفير inhalation. أوكي، بعدها على النمونيا. النمونيا طبعا تكون ممكن viral or bacterial. لما يكون bacterial لازم نعطيه antibiotic. في هالحالة ال drug of choice is amoxicillin. بعض البيشنتس ممكن يكون macrolides اللي يكونوا sensitive to beta lactams، أو اللي يكونوا ال causative agent حق النمونيا mycoplasma pneumoniae أو chlamydia pneumoniae. أوكي، فنعطيهم macrolides plus نعطيهم doxycycline. doxycycline هذا في بعض البيشنتس نعطيهم إياه، له واحد من التتراسايكلينز protein synthesis inhibitors. TB tuberculosis caused by mycobacterium. mycobacterium يعني عنده features من البكتيريا نفسها والمايكو. أوكي،
إنه عنده الواكسي سيل وول، أو عنده special features تخليه resist الفاجوسايتوسيس، resist الكيلينج باي antibiotics. فإحنا لما نصمم تريتمنت بحيث تناسب البكتيريال features والفيتشرز الثانية both features. فنعطيه rifampicin and isoniazid. rifampicin is RNA polymerase inhibitor. isoniazid هو mycolic acid synthesis inhibitor. plus نعطيهم 2 drugs if diagnosed early, if tuberculosis diagnosed early، اللي هي ethambutol and pyrazinamide. إن شاء الله النطق صح، بس هذه في ال early stages. at least في tuberculosis نعطيهم 2 antibiotics، ولازم الريفامبيسين مع الآيسونازيد، لأن لو عطينا واحد resistance develop very easily وما بيأثر في التريتمنت. هذه الاثنين ethambutol pyrazinamide are bacteriostatic. طيب بالنسبة للآيسونازيد زي ما قلنا هو حق المايكوليك acid feature. لو نتذكر في ال antimicrobial classes قلت لكم إن احفظوه إنه mycolic acid synthesis inhibitor و RNA synthesis inhibitor اللي هو الريفامبيسين. both of them نعطيهم في tuberculosis patients. ويعني هذه هي ال end of the video. إن شاء الله إنكم استفدتوا، وشكرا.